السلام عليكم اخوان واخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم نديكم واحد المكان مميز اللي هو الجوطيه. الجوطيه كتسمى la brocante. هنا هاد البلاصة كنصح بها كاع les étudiants اللي يلاه كيجيو هنا لفرنسا وباغيين يتقداو شي شويشيات مزيانين. تما كتلقى ديك ال pièce جديد، يعني كتلقى ولا كتلقى بعض المرات شي pièce bonne occasion رخيص، ماشي بحال الجوطيه ديال المغرب ما فيها والو. هادي فيها البلانات، خاصة الا كنتي كتقلب بزاف. والله الا كتلقى البلانات بزاف. نوريكم بحال دابا، بحال واحد ال chargeur، واحد l'adaptateur ديال l'iPhone، ها هو هذا original، خديته 50 سنتيم، 5 دراهم. تخيل ما انا عارف ما بين l'origine واللي مزور، يعني خديته ب5 دراهم. مشيت كنقلب عليه بحال هكا وبقيت زربت على خونا، قلت ليه طق طق، وخديته ب5 دراهم. يعني بامكانكم تلقاو الهوتات مزيانين. المهم كيف قلت لكم، يعني كنصح بها الدراري les étudiants واللي يلا غادي يجيو لهنا، وما تنساوش. المهم بعدا غتبقاو معايا في الفيديو ان شاء الله، نوريكم السوق كي داير. هو السوق كبير بعيد على المدينة اللي فيها انا، ونوريكم الاتواش والاعيب. يلا تلاقاو. المهم بالنسبة للاخوان اللي غادي يسولوا كيفاش تلقى هاد les brocantes، انا نعطيكم lien ديال ال site. تدخلوا لواحد سميتو vide-grenier، غتقلبوا على حساب la région اللي كاينه فيها. هي كاينه في فرنسا كاملة، يعني على حساب les régions، على حساب الوقت. هما كيديروا لك calendrier كيقول لك امتى كيكون هذا وامتى كيكون هذا، فهمتوا؟ يعني المهم نتوما تشوفوا على حساب la ville وتقدروا تلقاو. وكاين les villes دائما، المهم كيكون في كاع les villes هادي عندهم la brocante، عندهم عادة كلشي ولا كيدير كلشي كيدخل لها، فهمت؟ المهم بقاو معنا. دابا انا قربت نوصل لديك البلاصة، باقي ليا واحد البيس نشدو ونتلاقاو. ما تنساوش like و subscribe. A few moments later. اخوان حنا دابا وصلنا، نوريكم دابا السوق. la brocante كبيرة، راه كبيرة، مازال داخل عاوتاني. المهم بقاو معايا ان شاء الله، نوريكم لقطة بلقطة. كاين بزاف دابا كبير، كاين شي 400 واحد، هادشي باش زوين. دابا تلقى الهوتات مزيان ان شاء الله. يلا بقاو معايا. مزيان الدراري، بعض المرات كتلقاو خصكم تشوفوا واش داك بنادم، واش اكثرية صحاب الرومانيين كيكون عندهم هوتات زوينين، دغيا كتعرف عليهم، كيكونوش عارفين شنو هي القيمة ديال سميتو. coin باش قلت لكم مزيانه، كتلقاو الماعن لا ما تحتاجوا تجيبوهم معكم من المغرب، ديالنا تاخذ الاعيب بزاف. راه كتباعوا، كاين الطباصل كيتباعوا ب 2 اورو، كتباع 10 طباصل ولا ما عرفت شحال، باقي نقيين ومزيان، فهمت. هذا بحال هذا عربي عنده الجميلات بزاف. اخوان خديت واحد clavier gamer، جيت نشوف شحال كيدير، لقيتو كيدير ما بين 50 و 80 اورو. كامل ومكمول، على عيب ديالو، عيب البار ديالو، هنا كتخشى ال micro USB. خصني نجربو باش نعرف واش نيت خدام ولا لا. صافو الكو راه خديتو ب 4 اورو، 4 اورو ماشي همزه هادي، هو داير 80، ما بين 50 و 80. نبقى معنا ديال الاولى، شوفوا لا لقينا شي تخربيقه اخرى مفيدة ولا لا. خوان حنا سالينا دابا ونمشي نرجع للدار ان شاء الله. ما لقيتش بزاف تخربيق، يعني داكشي كيتعاود، اما معاني اما داكشي قديم لا علاقة، كنمشي على داكشي اللي بغيت، يعني يا اما شي حاجة ديال التكنولوجيا ولا شي تخربيقه بحال هكا، شي هوت ال domaine ديالي وصافي. المهم ما لقيتش. نتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم، ما تنساوش like و subscribe، ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله جاي. تشاو. المهم الدراري اخر حاجة قبل ما نساليو، نوريكم داك ال site. تجيو كيف وريتكم في قبيلة، تدخلوا لهاد vide-greniers، دخلوا هنا، و une fois تدخلوا غادي هو يعطيكم la région فين كاينين نتوما على حساب ال localité نيشان localisation. دابا بحال هذاك، بحال حنا في l'Île-de-France، l'Île-de-France هنا كتشوف اللي كاينين اليوم. بحال هذا هو اللي كنا فيه حنا اليوم، هذا l'Haye-les-Roses comme ça بحال هكا. وكاينين هادو عاوتاني على حساب les régions، فهمتو. كتجي انك تشوازي la région ديالك فين كاينه، بحال هادو les régions ديال l'Île-de-France هادو. غنديرو Rhône-Alpes، باش تكتب Rhône-Alpes فين خصك طابي. المهم بعدا راه في الاول خصنا نجيو نشوفو من هنا، ها هي ديال ال département. هنا كتعزل على حساب، بحال انا كنا في Rouen، كنا في 42، طابي هادي كيطلع لك، هنا كيطلعوا لك داك اللي جايين ولا اللي باقيين. المهم كيطلع لك كاع ديك ال région ديال Loire، فهمتو. وكاينين اشكال وانواع، يعني كاينين هادو كيكونوا vide-greniers، هادو ملي كيكونوا مزيانين اللي فيهم الليموني، والاخرين داكشي ديال بحال هادي كيكون داكشي marché aux livres ancien، داكشي قديم l'antiquité لا علاقة. المهم هادشي اللي كاين، تهلاو فراسكم.